سكينة ما موجودة. زينب وين سكينة؟ ما أشوفها ويا الأطفال. هاي يسمونها عزيزة الحسين. زينب جيبي لي سكينة أريد أودعها، هذا آخر الوداع والملتقى أخي. بحثت زينب عليها، قالت لأبو علي تعال شوف سكينة وين جالسة. حميد بن مسلم يقول جاء الإمام الحسين وزينب وإذا سكينة جالسة عند مضارب الخيام، مخلية راسها بين ركبتيها منفجرة بالبكاء والصراخ والنحيب. الله. جاء الإمام الحسين سلاها، بنية سكينة لماذا تبكي؟ سيطول من بعد البكاء يا سكينة. أنت الآن تبكين، شوف الحال لما أنزل إلى ساحة المعركة، لما أنقتل. قامت بوجهها باكية صارخة، قالت له أبو علي أريد من عندك شيء. بنية ماذا تريدين؟ قالت له جيب ايدك خليها على راسي وامسح كما مسحت على حميدة بنت مسلم بن عقيل. يقول هنا الإمام الحسين عليه السلام اختنق بعبرته، صاح بني سكينة لا تزيدي كربي كربا ولا يا همي هماد. قل ابويا ابو علي ابويا الروح كل احنا فداياك، مويا فداياك واخذنا للحرب يا حسين وياك. مويا مهغيب يا ابويا وقعدتناك ولا سافر وقولا علي صدور. تقول ابويا ابو علي قول لا تغفى علي وهذه روح تقلب بعد جيه. ابويا ان كان رايح هاي بعد يا العلي ردني توزم. الله يا حال سكينة، الله يا حال زينب عليها السلام عندما قتل الإمام الحسين وندفن الإمام الحسين. حال زينب نقول وصلنا المقبرة وتفارقين، مويا وصلنا المقبرة وتفارقين ودفنا الأبوعنا مشين. يا بقينا بقينا لو بيدنا يا مهم بقينا والله بالمقبرة بالمقبرة بصفهم بنينا. آخ المقبرة. الشاعر يقول آخ المقبرة ها كثر بيك عزاز، اللي فاقد أبوه اللي فاقد أمه اللي فاقد وليده عزازهن يا بعزازهن كلهم علينا عزازهن. يا ذوب الحزين يا ذوب الحزن ما لايقنا. بويا بعد القلب ما شبع منه. عاد صار العتاب، صار الحوار بين سكينة وبين زينب. سكينة تقول لزينب عاد اكو امل يرجعون، لو ما يرجعون لا عم ذولا بعد راحوا تحت التراب ساعات يطولون الغياب يا بالمقبرة يطولون الغياب. يا بالغياب يا بعد حياة ردتهم الغياب. صاحت نساني نساني وابويا المشى عني ونساني. مويا وبغيب تبلوه بلاني انا منين جاني والموت بويا منين جاني. ايش حالاتك ايش حالاتك يا وقت من كان واهلي وياي. مويا وهسه الوحشة تقتيل تارسل بي. كان ابوي كانت امي
كانوا كل حياته فرح دنياي وهسه غلابهم مهموم ظليت بويا ظلمة الدار صارت تنزف هموم ومن كثر البكي يا ناس مليت مرة مسح دمعت ومرة اصرخ حيل روح مفارقة والهم مشتاقين من فوق ربع ما يردون كلافوا على المعصية اي والله ما يردون اعزاز القلب راحوا اي والله اعزاز القلب راحوا يا يابا ما يردون طوى تراب النجف ذيك الخويه يا والله طوى تراب النجف ذيك الخويه يا اخويا جمعة الخوان ترى والله حلوة اش كثر جمعة الخوان يا اخويا اي والله ذا طبوا وسووا وشهبوا الديوان بس حسين ظل من غير واليوم يا والله بس حسين ظل من غير واليوان عندما ذهب الحسين الى مصرع ابي الفضل العباس سلام الله عليه يقول يا اخويا تنخاه ترموه وكل خب الضيج تنخاه اي والله بيهم عليك دير مقفايل مثلك يا ابو فاضل وين نلقاه يا والله مثلك يا ابو فاضل وين نلقاه متى تعيسين من عدهم يا روحي ومتى من فراقهم يشفى يا بجروح يروح يزور المقبرة الغالي يراحي ويسولف له بجفاش عمل بيه اي والله ويسولف له بجفاش عمل بيه الله يحفظكم سيدي يا الله إلهي بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها.